انتي بدأتيها ملكش قعد فيها سيبي أمل وحنان. انت شتمت أمي شدتني من كمي وقطعت للفستان بتقولي أسررنا لمرات شريف جارنا في حاجات ما تتقالش اسم الله يا حيلتها أفشك في شقتها وعايز ما سيحش ما بقت شطيق البيت هيجي لي يوم جلطة أنا أصلا استخبيت وجوازنا كان غلطة جوازنا كان غلطة.